السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم ان شاء الله واحد البسطيله ديال الحوت بطريقه مختلفه ديال الطي ديالها. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم وجربوها ان شاء الله. في المقادير ديال هاد البسطيله انا هنا درت واحد 500 غرام ديال الكروفيت منقيه. عندي هنا واحد 500 غرام ديال الكراميل مقطعه. هنا عندي الميرلون، عندي هنا الميرلون نقيته من الشوك ديالو، حيت ليه داك السلسول ديال الوسط، داك العظم ديال الوسط. وعندي هنا الصول، داك الصول الكبير هذا. عندي واحد السليفه ديال المعدنوس والقزبور والمعدنوس المقرطين. عندي واحد السليفه ديال الفطر المعلب. وهنا عندي واحد الزليفه ديال الفطر الاسود، داك شامبينيون نوار، ورقدته شويه في الماء وقطعته طريفات صغار. عندي هنا الحامض، العصير ديال الحامض انا كونجليت درتو في الكونجيلاتور كونجلا عندي من قبل. عندي هنا واحد معلقه كبيره ديال الهريسه. عندي هنا واحد 4 الفصوص ديال الثوم. وعندي هنا طريفات ديال الزبده. في العطريه كنحتاجو شويه الابزار، معلقه صغيره، شويه الملحه. وعندي هنا واحد معلقه كبيره ديال العطريات البسطيله. وعندي واحد المعلقه كبيره ديال القزبوريه بالسم مطحون. وعندي واحد المعلقه صغيره تاع الثومه بودره والفيرميسيل، العلبه ديال الفيرميسيل. وعندي صلصه الصوجه. صافي هاد المقادير اللي عندنا. كنحتاج لواحد الخلاط على هذا الشكل، ولا كل واحد كيدير الخلاط اللي عنده. هنا عندي الطحانه غنخلط فيها المقادير ديالي. غنوضعوا هاد الثومه وغنوضعوا داك الربيع اللي عندنا. وغنوضعوا شي طريفات ديال الحامض، والماء باقي غنخليه حتى الاخر ان شاء الله. غنصايبوا به واحد لاصوص اخرى. عندي هنا معلقه ديال الهريسه، كل واحد على حسب الذوق ديالو. البسطيله ديال الحوت كتحتاج الحامض والعصير ديال الحامض والحار كيجيو فيها مزيانين. صافي كنوضعوا ديك العطريه اللي عندنا حتى هي. وكنوضعوا واحد شويه ديال صلصه الصوجه. كنزيدوا شويه ديال الزيت البلديه. وغنطحنوا الخليط مزيان حتى كينسجم كاع دوك العناصر. من بعد ان شاء الله غنشرموا بهم الحوت ديالنا باش ندخلوه للفران. صافي من بعد ما طحنا ديك داك الخليط ديال العطريه والربيع والحامض، هو هذا. شرملت به الحوت بحال هذا الشكل. ووضعت واحد بابي سولفيغيزي في اللاطه. انا هذا الحوت غندخلو للفران على هذا الشكل. كنشرملوه مزيان. صافي غنستمروا على الطريقه حتى كنساليو كاع الكميه اللي عندنا ديال الحوت. هو هذا ملي شرملناه غندخلوه للفران باش يطيب.
كنجيبو واحد المقلاة كنوضعو فيها الكروفيت، وغنوضعو هاد واحد المعلقه ديال ديك الشرموله، وغنوضعو واحد 2 طريفات ديال الزبده، وغنوضعوهم فوق النار حتى كتشحر لينا ديك الكروفيت راه دغيا كطيب، كتشحر غير واحد شويه. كنجيبو واحد المقلاة اخرى كنوضعو فيها الكراميل ديالنا، حتى هي كنوضعو مع واحد المعلقه ديال ديك الشرموله، وكنوضعو معها واحد 2 طريفات حتى هي ديال الزبده، وغنوضعوها حتى هي فوق النار باش تشحر غير شويه. كنجيبو واحد الكاسرونه فيها الماء طايب، وغنوضعو فيها ديك الشعريه ديال الفيرميسيل اللي عندنا، كنجيبو واحد المقله اخرى كنوضعو فيها داك الفطر المعلب اللي قطعنا طريفات، كنوضعو معاهم حتى هو، كنسموه بشويه ديال الزبده وشويه من ديك شرموله حتى هو باش يتنسمو مع داك الفطر، داك الفطر الاسود. كنوضعوهم فوق النار نشحروهم واحد شويه باش حتى هما يشدوا ديك البنه ديال الزبده مع العطريه. من بعد ما شحرنا الكروفي ديالنا هي هادي، كنوضعوها في واحد الاناء، الكراميل ديالنا من بعد ما شحرناها هي هادي غنوضعوها، نخلطوا كاع دوك العناصر اللي طيبنا، نحطوهم في واحد الاناء. داك الفطر حتى هو من بعد ما شحرناه داك الفيرميسيل حتى هو درنا معاها واحد المعلقه ديال ديك شرموله، ودرنا معاها واحد 2 طريفات ديال الزبده باش حتى هي تنسم، حتى ديك الفيرميسيل حتى هي تنسم ديك العطريه والزبده، تعطينا المذاق زوين. من بعد ما كنوضعوها واحد فوق النار واحد شويه، من بعد ما كتذوب ديك الزبده وكتشحر صافي كنحيدوها هي هادي، وكنقطعوها بالمقص باش تكون طريفات صغار. هذه هي الحشوه ديالنا. كنوضعوا معها واحد الزليفه صغيره ديال الزيتون الاخضر مقطع طريفات صغار على هذا الشكل. نسيت ما ذكرتها معكم في المقادير. صافي كنجيبوا ديك الطحانه اللي طحنا فيها، كنزيدوا عليها واحد المعلقه ديال صوص الطوماط، صلصه الطماطم، وداك العصير ديال الحامض. مما كثرنا العصير ديال الحامض كتجيب الصيله ديالنا زوينه. وكنوضعوا معها واحد شويه ديال الصوص الصوجا، كنوضعوا شويه الملحه، من بعد كنضيفوا شويه ديال الحامض المرقد، ديك اللبابه ديال الحامض المرقد. هذا هو الحامض اللي كنت خدمت معكم، هو هذا. كنقيوه من داك العلف ديالو، وكنحيدو غير ديك اللبابه ديال الحامض. صافي كنعاودو نطحنو داك الخليط ديالنا، هو هذا الخليط. من بعد ما تخلط الحوت ديالنا هو هذا، من بعد ما طاب خرجناه من الفران، راه باقي سخون. غنقيوه باقي سخون الحوت ديالنا. كنحلوه على هذا الشكل حتى يكونوا طريفات صاينين، ما نفرتوش بزاف، انما يبقاو دوك الطرف دايرين صاينين كبار على هذا الشكل. صافي من بعد ما فرتنا الحوت ديالنا ونقيناه من الشوك، نحاولوا ما نخليو فيه الشوك على هذا الشكل.
كنوضعو ديك الصلصه اللي عاود ديك الصلصه اللي طحنا هي هادي. كنعاودو كنخلطو الخليط ديالنا وكندوقوه الا باقي خاصو العصير ديال الحامض ولا الحار على حسب كل واحد اللي كياكل الحار. نضيفوا ليه مازال العصير ديال الحامض مع الحار مع الهريسه. من بعد كنجيبوا الورقه ديالنا كنقسموها على جوج، هي هذه كتكون نصف دائره، وكنحطوهم على هذا الشكل. ديك البلاصه اللي حرشه هي اللي كتكون هكا في الفوق، والحرشه الملسه هي اللي كتكون من التحت. كنحطوا الطرف بحال هذا الشكل، هذا نصف الدائره كنحطوا الطرف وكنحطوا عليه الطرف اخر، وكنزيد وكندوروا على السيركل ديالنا. انا درتها على شكل مربع، كل واحد غيديرها على الشكل اللي بغا هو. نغيروا الشكل ديال البسطيله شويه. انا درتها على هذا الشكل، فهاد السيركل جات مربعه. وكندهنوا الورقه ديالنا مزيان بالزيت باش تجي لينا الورقه مقرمشه. الا كانت الورقه ما مدهوناش مزيان خاصنا ندهنوها هنا مزيان بالزيت، ونبقاو نقادو حتى كنغلفوا كاع داك السيركل ديالنا بالورقه، ما يبقاوش لينا البلايص اللي الا كانت الورقه قليله فيهم غيترتق لينا ديك البلاصه وغتخوى لينا الحشوه الا بغينا نحيدو السيركل. كنحاولوا نسدو كاع دوك البلايص اللي كيبانوا لينا ما فيهمش الورقه بزاف على هذا الشكل. صافي كنجيبوا الحشوه ديالنا هي هذه، كنقادو الحشوه ديالنا مزيان السيركل على هذا الشكل. من بعد كنجيبوا شويه ديال الفرماج محكوك. انا درت هنا شويه ديال الفرماج الموتزاريلا وشويه ديال الفرماج الاحمر، كنوضعوهم من الفوق. صافي كنبداو نسدو في البسطيله ديالنا على هذا الشكل. كنستمروا على هذه الطريقه حتى كنساليو كاع البسطيله ديالنا، كنغلفوها مزيان. كنجيبوا مازال الورقه باش كندهنوا الورقه. كنحاولوا ندهنوا الورقه ديالنا مزيان. الا كانت الورقه ما مدهوناش مزيان خاصنا ندهنوها مزيان بالزيت، غير بالزيت بوحدها. كنديروا بيض البيض كندهنوا به بحال هكا باش تشد لينا الورقه مزيان، ويشدوا لينا دوك البليات اللي درنا في البسطيله يبانوا ويبقاو مقادين. كيشدهم هذا البيض. كنحاولوا ما نوصلوش البيض للسيركل، الدوره ديال السيركل، لان الا بغينا نحيدو السيركل غتلصق لينا غيلصق لينا مع الورقه وغتقطع لينا من الجنب. نحاولوا ما نوصلوش داك البيض لجهه السيركل فين كاين السيركل.
كنديرو هاد التنيات بحال هاد الشكل وكندخلوهم من دوك القنيطات بحال هكا. المهم انا درتها على هاد الديكور هذا. كنستمروا على هاد الطريقه حتى كنساليو كاع البسطيله ديالنا، كنغلفوها مزيان باش ما تقطعش لينا. ديما ندهنوا الورقه بالزيت. شوفوا البلاصه اللي طرطقات منه الورقه كنزيدوا ليها واحد شويه الورقه باش ما تخواش لينا الحشوه. صافي كنستمروا على هذه الطريقه حتى كنساليوها كامله وكنعاودوا ندهنوها بديك البيض. صافي كنستمروا على هذه الطريقه حتى كنساليوها، حتى كنساليو البسطيله ديالنا. من بعد كنجيبوا واحد الورقه كنلويوها وكندهنوها بيض البيض وكنديروا لها ديك الدوره بهذاك الشكل. هي هذه البسطيله ديالنا من بعد ما قادينها، هي هذه. من بعد ملي غندخلوها للفران صافي دابا راه مدهونه ومقاده، صافي ما تحتاجش ندهنوها مازال. من بعد ما طابت البسطيله ديالنا دخلناها للفران وشعلنا ليها لتحت، تحمرت على مهل باش تحمر لينا الورقه، وشعلناها الفوق تحمرت مزيان. خرجناها وزيناها بالخص من الجناب وزيناها من الفوق بديك الطوماط سوغيز مع الفرomاج مع شويه الكروفيت. هذه هي البسطيله ديالنا، كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى فيديو قادم ان شاء الله.